السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين الاخوات؟ ان شاء الله تكونوا باحسن الاحوال، وان شاء الله واش مبروكه، الله يدخل عليكم رمضان بالصحه والسلامه وطول العمر ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد لي ميني همبرجر صغار معمرين بحشوه جديده، ان شاء الله تجربوهم لوليداتكم في مائده الفطور. ان شاء الله يعجبكم. نبداو في المقادير على بركه الله. عندنا هنا في المقادير ديال العجين بطاشو، غندير كأس ديال الماء صغير وكأس ديال الدقيق ما يعادل 70 غرام ديال الدقيق الابيض الممتاز، وعندي واحد 50 غرام ديال الزبده لينه بحراره المطبخ، الزبده ديال الاكل 50 غرام، يعني واحد جوج معالق كبار. وعندنا هنايا جوج حبات ديال البيض. هذه بالنسبه لمقادير البطاشو غنصايبها دابا. المقادير الحشو غنذكرها حتى هي، غادي نبدا نحضر معكم الطريقه. عندنا هنا واحد خيزويه صغيره حكيتها بالحكاكه رقيقه، واحد القريعه حكيتها قرعه خضراء حكيتها حتى هي بالحكاكه رقيقه. وعندي في المقادير ديال التوابل عندي شويه د الملح، شويه البزار، شويه د التحميره البابريكا، شويه القزبر حبوب، شويه الكمون، شويه ديال بودره الثوم. والمقادير الاخرى عندي ديال الكفته، عندي واحد البصله صغيره اللي حكيتها باش ما تبانش ليا في الكفته، وشويه ديال الربيع قزبر معدنوس، وشويه زيت الزيتون. غنبداو ان شاء الله على بركه الله. بسم الله. غنبداو ان شاء الله في المقادير ديال البطاشو، غنصايبوها مع بعض. غنوضعوا كاس الماء، كاس ديال الماء صغير غنوضعوه في كاسرون، مع الزبده، وغنديروهم على النار يغلاو مزيان حتى يغلاو. عاد نخفض لهم درجه ديال النار مع قرصه ملح. نوضهم على النار يغلاو ونتلاقاو. هنا عندنا الحشوه. غادي ندير خيزو اللي ذكرتو القريعه، غنضيف لهم شويه زيت الزيتون، وغنضيف لهم التوابل اللي ذكرت معكم، شويه ديال نضيف شويه ديال التوابل، كمون، قزبر حبوب، شويه ديال التحميره، شويه ديال البصل. غنضيف منهم شويه الكفته اللي عندنا. هاد التوابل غادي نديرهم الكفته كاملين، كنعتبر نديرهم الكفته مع هاد البصله اللي درتها رقيقه، مع هاد البصله يمكن كثير تيبان واش اللي درت. غنقص شويه البصله مع شويه ديال الربيع، واحد المعلقه صغيره. وهو الاخوات من بعد ما غلى لنا الماء ومع الزبده غادي نضيف لهم الكاس ديال الدقيق، وغنبداو نخرجوكم مزيان بسرعه حتى يتكون لينا عجين املس، ونزولوه من على النار. وها الحشوه ديالي تطيب، درتها في مقلاة على النار. نضيفوا لها شويه ديال الملح وشويه ديال البزار، وشويه بودره الثوم صافي، ونخليوها تشحر واحد 2 حتى 3 دقائق دغيا تكون واجده عندنا. ومن بعد ما زولت البطاشو ديالي من على النار غادي نضيف لها 2 حبات ديال البيض، وغادي نطربهم مزيان حتى ينسجم ديال الكل وتولي عندنا عجينه ملسه.
الحشوه ديالي ها هي من بعد ما بردات غادي نضيف لها الكفته وغادي نخلط الكل ونخلي الحشوه ديالي جانبا. غناخدو بوش وطاوه اللي كنت دايره فيها ورق المطبخ وغادي نعمر البوش ديالي. اجين في بوش وغادي ندير منه كويرات صغيره على هذا الشكل، وغادي نكون سخنت الفرن على 180 درجه وغادي نديرو يطيب 21 دقيقه ان شاء الله. من بعد خديت شويه ديال لا شابلور، ضفت شويه د الملح شويه د البصل وبودره الثوم وخلطته واحد بيضه خفقتها، والكويرات ديال الكفته ديالي غندوزهم في البيض وفي لا شابلور، وغادي نكون سخنت المقله باش نقلي فيها الكويرات ديالي اللي غنحط. راني خديت لا شابلور منزلي اللي كنديرو في الدار، يعني الخبز تنخليه تيبس وكنطحنو على هذا الشكل، وضفت ليه شويه ديال الملح شويه ديال البزار شويه بودره الثوم، وخديت هنا بيضه ضربتها والكفته وداك الخضر درتهم على شكل كويرات هكذا، غنوضعهم في البيض ومن بعد لا شابلور ومن بعد غنقليهم. هما اللي ان شاء الله غادي نحشو بهم داك البطاطشو اللي درت. نكملو بنفس الطريقه وان شاء الله نكمل بنفس الطريقه ونقليه ونرجع معكم في الطبق الاخير ان شاء الله. ها هو البنات على هذا الشكل دايرهم. غنحط معكم وحده راه تيجي من الوسط خفيف، هانتوما غادي ندهنو بشويه ديال المايونيز، شويه ديال المايونيز هكذا، وغادي نوضع فيه شويه ديال الخس، طريفه ديال الخس صغير هكذا، وغادي نوضع فيه كرات الكفته، وغادي نكون قطعت هنا فرماج ساندويتش الى شرائح صغيره بهذا الشكل، وغادي نوضعو في الفوق وغادي نسد بواحد الكيودون هكا. نصايب معكم حته اخيره تيجي خاويه البنات من الوسط. هانتوما غنوضع شويه ديال المايونيز وشويه ديال الخس على هذا الشكل، والكره ديال الكفته اللي صايبنا، وغادي نسد على هذا الشكل مع وضع قليل من فورماج ساندويتش، كل واحد يزين على حسب اللي بغا. وهكذا نكون كملت معكم النهائي، تيجي على هذا الشكل، تيجي على هذا الشكل، وغادي نزينو بشويه ديال الكيتشوب، الخطوط ديال الكيتشوب غرام ديال الدقيق 250 عفوا 4 ديال الفرص دقيق الممتاز 250 غرام، وعندنا هنا واحد 100 غرام ديال الزبده لينه بحراره المطبخ، وعندنا حبه بيض، وعندنا في العجين 2 معالق كبار ديال الماء وحبه بيض. وفي المقادير الاخرى
عندنا صدر الدجاج اللي قطعته رقيق على هذا الشكل، وعندنا شويه فرماج حمار، والتوابل عندنا الملح وابزار وخرقوم، ملح وابزار وقزبر حبوب وعصره الحامض في الاخير وسكينجبير طري. غادي ندوزو للعجين ان شاء الله باش نخليه يرتاح واحد شويه على ما نحضروا الحشوه. زلافه عبرتها يعني 250 غرام دقيق. معلقه بصات ملح ضروريه. غنضيف لهم الزبده 100 غرام ديال الزبده بحال في المطبخ، وغادي نحاول ندخل الزبده في الدقيق. على هذا الشكل. من بعد غنضيفوا لهم حبات ديال البيض، غادي نضيف لهم، غادي ندخل 2 معالق كبار ديال الماء تنشوف العجين. صافي تنظن هذوك 2 معالق كافيين. بلا ما نحاولوا ندلكو العجين، غنجمعوا اطراف الاصابع، غنجمع العجين ديالي حي شويه، واحد 15 دقيقه على ما نطيب الحشوه ديالي ونرجع نشكلو. غندير في الحشوه ان شاء الله كندير واحد 2 بصلات بلا ما نطولوا الفيديو، 2 بصلات اللي شلطتهم على هذا الشكل، وعندي صدر الدجاج اللي قطعته رقيق على هذا الشكل. نديرهم على النار. التوابل عندي هنا شويه الملح ضروري، قبصات ملح وشويه ديال البزار وشويه ديال القزبر حبوب. هادو هما التوابل. وغادي نحك شويه ديال سكينجبير طري، غنضيفو هكذا. شويه ديال زيت العود، نسيت ما ذكرتهاش باش يطيب، وغنضيف ليه بودره الثوم، شويه من بودره الثوم، ونديرو على النار يطيب مزيان. خوات ندير الدجاج ديالي ما طاب، ها هو كليتو تا نشف مزيان. ها تيجي بهذا الشكل. غنضيف ليه واحد عصره حامض، وغنضيف ليه واحد 2 معالق كبار ديال لا كريم فريش قشطه طاريه باش بدون سكر، باش يتجمع لنا ما يجيش ناشف. صافي وغادي نحركو. العجين على شكل طولي هكذا، راه بدون بلا دقيق بلا حتى حاجه. السمك اللي بغيتو. نرقو العجين على هذا الشكل، قادو ليه الجوانب.
وغادي نوضعو الحشو ديالنا هكذا، شويه الحشو من الدجاج، وغنوضعو شويه ديال الفرماج، وغادي نسدو الملاحه ديالنا على هذا الشكل، وغادي نسدوها غير هكذا بدون بيض بلا حتى حاجه، تجي هكذا. بزاف غنعاود لكم نوضعو شويه الدجاج، شويه ديال الجبن، ونسدوهم هكذا. غنخليو الجوانب هكذا محلولين، حيت بغيت ندير لهم الفرماج احمر من الجوانب. ضفت لها بعض قطرات الخل بيضه، طربت بيضه وضفت لها قطرات الخل، وغادي ندهن بها الملاحه ديالي على هذا الشكل. هو الاخوات المملحات من بعد ما طابوا تيجيو على هذا الشكل، ساهلين في التحضير. هادو ها هما، راه العجينه ديالهم تجي تسمحوا لي تنصور، تجي رطبه هانتوما، كتجي مقرمشه وجديده. وها هما لي همبرغر على هذا الشكل. حتى العجينه ديالهم طريقه سهله سريعه ديال لي ميني برجر، تقدري تصايبيهم بسرعه مع الكفته، تتكون بنينه مع الخضر. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ولا عجبكم الفيديو شاركوا عندي في القناه وديروا لايك، والى اللقاء في فيديو لاحق ان شاء الله.